الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو بسيط وهام للإخوة المبتدئين عن كيفية الطباعة على الوجهين في الإكسل. غالبيتنا لو عنده صفحة في الإكسل وعاوز يعملها وش وظهر يطبع مرة ويرجع يحط الورقة تاني ويطبع الوش الآخر. لا، أنا عاوز نطبع الوش والظهر. عندي مثلا قائمة فصل أهي وهي صفحة واحدة. طب انا هنطبعها وش وظهر ازاي؟ لو انا اديت امر طباعه كده وش وظهر هتطلع لي الوش بس والظهر فاضي، لان هي ورقه واحده او صفحه واحده. هنعمل الكلام ده ازاي؟ باختصار كل اللي هنعمله هننسخ، نظلل الجزء بتاع كراسة المكتب او الصفحه بتاعه الفصل بالمنظر ده كده بكل البيانات اهو، وهنعمل نسخ وفي المكان ده هو بالمنظر ده هو كده اهو، ونعمل لصق ونقول له الاحتفاظ بعرض عمود المصدر عشان يعملها لي بنفس المنظر. يبقى ده اول خطوه. طبعا هنا البيانات هنا كان معمول لها استدعاء من بيانات التلميذ دي ملناش فيها، يعني هي الموضوع مش موضوعنا هنا دلوقتي، لكن الموضوع ده سهل بمنتهى البساطه. هنعمل يساوي وهنقول له ده اهي وانتر، وبعدين نسحب هينقل لي الاسامي في الصفحه اللي تحت. طبعا ده مش موضوعنا يعني عشان ما ايه، المهم ان انا نسخت الصفحه تحت اهي. طب نتاكد من ايه؟ انا ممكن لو ضغطت كنترول وبي كده دلوقتي، الله، ده صفحه واحده اللي ظاهره بس اهي، اهي مكتوب واحد من واحد، وامال التانيه فين؟ لان انا كنت محدد نطاق الطباعه. يبقى اول خطوه هنعملها بعد ما عملت نسخ الصفحه لاسفل نحدد له نطاق الطباعه. هنعمل ايه؟ هنبدا نظلل الصفحتين كده. طيب، وبعد ما عملت الصفحتين تخطيط وناحيه الطباعه وتعيين ناحيه الطباعه عشان يظهر لي الصفحه التانيه. يبقى ده اول خطوه. كنترول وبي. طيب، انا بنضغط كنترول وبي بتبل الصفحه الاولانيه مظبوطه اهي. طب الصفحه التانيه لا، في بيانات تحت مش ظاهره. هنبدا نعمل ايه؟ طبعا برضو حكايه البيانات اللي تحت ديت مش ظاهره هنا، دي موال مش موضوعنا يعني. هنا هنعمل يساوي وهنضغط على التانيه ونستدعيه عشان بس ميبقاش الموضوع فيه فلسفه وخلاص. طيب انا هنضغط هنا نتاكد من العرض هنا اهو، ارتفاع يعني هنوقف هنا في الجزء ده كده وهنقول له تنسيق وارتفاع الصف هنا كام؟ 25.5. هننزل في الجزء السفلي اهو، ضغطت عليه برضه اهو، ارتفاع الصف هنا 14.75. لا نخليها زيه، يبقى 25 علامة نص، انتر. طيب بالنسبة للصفوف كده، الصفوف ده اهي هنضغط في اي صف فيهم ونشوف ارتفاعه كام. ارتفاعه 15. هننزل في الجزء السفلي، ارتفاعه 15 ماشي، يبقى دي مظبوطه. يبقى انا اتاكدت ان ارتفاع الصفوف فينا هو ارتفاع الصفوف هنا. طيب هنشوف هنا الجزء السفلي ده 14.75. هنا 18. لا، انا لازم نظبط الصفوف كلها شكل بعضها. 14 علامة 7 5.
طيب ده هيفيدني في ايه؟ انا لما نضغط كنترول وبي بالمنظر دي ونشوف الصفحة التانية، لسه الصفحة التانية برضو اهي، لسه في الحدود بتاعتها اللي تحت ما ظهرتش. طيب انا عملت ايه هنا دلوقتي؟ لازم لما نضغط الصفحة الأولى الصفحة التانية تستنى البيانات في نفس المكان بالظبط بالمنظر ده كده اهي، نلاقي البيانات الصفحة ثابتة ما بتتحركش من مكانها. يبقى انا اتأكدت كده لما نطبع الوش والظهر تطلع الوش خلف الظهر بالظبط. الصفحتين مش هينظبطوا مع بعض إلا لازم نفس ارتفاع الصف هنا هو ارتفاع الصف في الصفحة اللي تحت، ونتأكد من كل شيء، ونتأكد من فاصل الصفحات اهو في النص اهو. انا كده بمجرد ما نضغط الوش والكنترول والبي هتظهر الصفحة كده. طب ما هنختار ايه بقى بالنسبة للطباعة؟ كل اللي هنعمله هنبدأ نفتح منه اهو السهم ده، ونختار طباعة على كلا الوجهين وقلب الصفحات على الناحية القصيرة. أنا بنختار ديت لما تكون الصفحة أفقي، الصفحة بالعرض نختار طباعة على الناحية القصيرة عشان الوش والظهر يطلعوا مظبوطين. طيب لو الصفحة بالطول رأسي أو بالطول اتجاه عمودي، لازم أثناء الوش والظهر نختار طباعة على كلا الوجهين وقلب الصفحات على الناحية الطويلة. طب ايه الفرق بين الاتنين؟ دي بترجع لطريقة قلب الورقة داخل المكنة بحيث يحط الظهر عليه. لو الورقة أفقي لابد نخليها قلب على الناحية القصيرة يقوم يطلع الوش في اتجاه الظهر. لو سبتها على الناحية الطويلة هتطلع الوش في اتجاه والظهر في اتجاه تاني. يبقى كان موضوعنا عن ازاي نطبع على كلا الوجهين الوش والظهر في الإكسل. نتمنى الموضوع يكون أفاد حضراتكم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوش الاشتراك في القناة بالضغط على اشتراك أو سبسكرايب. طيب بعد الضغط على اشتراك ما تنساش نضغط على الجرس ونعلم نهو ونعمل حفظ عشان يصلك جديد القناة، ثم الضغط على إعجاب أو لايك، ثم مشاركة الموضوع أو شير. وجزاكم الله خيرا.